okay، انا من وقت ما حددت موعد عرسي وقلت انه الميك اب بده يكون عندك، صراحة يعني كثير بحب شغلك لأن شو عبالنا؟ خبريني. okay، عبالي الوان ال pink matte، وفوق على عيوني بدي glitter. Okay، وجوا عيوني كمان ابيض. ابيض، حلو. Yes. بدنا نكبر العين. Yes، ورمش خفيف، ما بدي يكون قوي. Okay، والتاع عبالنا نحافظ على لون بشرتنا. Yes. Okay، شو بدنا نقول لهم؟ Stay tuned. دراما، قد ايه الحماس؟ كثير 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 كثير. جربتي تزعبري ايه؟ ايه شوي صراحة. Ready؟ Yes. 1 2 3. كثير حلو صراحة، كثير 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 حلو، مثل ما أنا بدي. Wow، طلعي فيه، فرجينا الجمال. ليكو يا صبايا، no Paris no filter. طلعنا هون، ليكو سحبة العين شو حلوة، قد ايه glowy. نظرة على الأرض، طلع فيه بعد، الله لهونيك. ليكو الجمال، ليكو وجيب بعد بعد بعد.